وانظروا ماذا تنفقون من ذلك لربكم، وانظروا إلى غفلتكم عن قول الله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الشباب، رسول الله يقول لكم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل وعن عمره فيما أفناه، وعن صحته، وعن عافيته، وعن ماله. أيها الشباب، إنكم قد ترديتم بأمتكم وأخذتم بها إلى دنوها وذلها لبعدكم عن أمر ربكم وغفلتكم عن شريعة مولاكم ولزهدكم بقرآن الله وكلامه ولعدم يقظتكم مع سنة نبيكم. انظروا إلى حال أمتكم أيها الشيبان، أيها الشيوخ. ألا ترون أن الدنيا قد ذهبت، وأن القبور قد فتحت، وأن قيامتكم قد تنت؟